بنات يلا رح نبدأ. طبعا لا بحر ولا أي شيء سويناه أمس. حابة أصورها هنا لغاية ما تخف الشمس والحر، والفاينل تاتش أنا أصورها برا. يعني لن أيأس لن أيأس. بنات أول معلومة راح أشرحها، الوجه التعبان. لما يكون وجهك تعبان وجاتك طلعة بيكو، تفتكري قبل 3 سنوات أول ما فتحت حسابي لما قلت الميك اب وانت مستعجلة؟ أما تتذكري؟ يا الله، أول لوك من أكثر اللوكات اللي ضربت معي في البداية كانت مع بيكو، عشان كذا أنا مرة أحبها. المهم كيف لما يكون وجهك مثلا مرهق أو تعبان وانت مرة مستعجلة وما فيك تسوي مثلا كونسيلر طبقة غامقة وطبقة فاتحة وبعدين ما أدري إيش تسوي وأشياء مرة كثير. أعلمكم تكنيك يخلي الوجه صحي أكثر ما يكون مرهق. طيب بيكو بشرتها عادية، يعني لا هي دهنية ولا هي جافة. البشرة العادية عشان تشيلي البهتان اللي فيها أول شيء حنبخ فيكس بلاس. فيكس بلاس ايش وظيفته؟ شوية يرطب الوجه، عشان كذا دائما أقول لكم اللي بشرتها دهنية لا تقرب الفيكس بلاس هنا لأنه يدهنها أكثر. أول خطوة أوكي. طيب عشان إحنا داخلين حاليا على صيف، فأكثر البشرات تقلب دهنية. حوريكم الطريقة الصح لاستخدام البرايمر للبشرة الدهنية عشان ما تدهن أبدا. شوفوا الكمية، شايفين نقطة؟ هذه أماكن إفراز الدهون. شوفوا فين كمان حطت لها، شايفين نقطة لا تذكر. شوفوا فين كمان تحت الشفايف، هذه المنطقة دائما تدهن. وبرضو هنا نقطة. بيكو يلا زي قبل 3 سنوات. بعدين هنا نفس الشيء. ارفع حواجبها على فوق. ابغاكم تفتكروا شكل الحاجب كيف حيكون قبل وكيف بعد. اوكي، حبدا اسحب حواجبها زي كذا وارفع على فوق. اهم شيء نفس المسكرة، جل المسكرة لا تجيبيه فوق الحاجب لانه على طول حيقشر لك هذه المنطقة. واظن تصير مع كثير بنات. اكتبوا لي نور كيف نحل هذه المشكلة. طيب ترفع الحواجب كذا على فوق، ما تخلي الجل يوصل. اهم شيء هنا. اوكي، بعد ما تبدأي تعملي هذه الحركة اللي كذا كأنك تلصقيها في الجلد عشان تظل ثابتة وقت أطول. ليش احنا كذا نمدد كذا الشعر زي كذا نلصقه على الجلد؟ عشان يظل مرفوع لوقت أطول. بنات شوفوا حعبي لها بس هذا الفراغ اللي هنا، شيء لا يذكر، شيء مرة خفيف. خلاص ما راح اثقلها مرة. وهنا بس ندفع. اوكي، نزل هذا الحاجب. شوفوا بس حعبي لها هذا الفراغ اللي هنا. هنا نفس الشيء، لأنه تعرفوني ما أحب هذه ال8 فبس أكسرها وأعرض من هنا. بنات عشان يبان الوجه صحي وفريش اكثر، دائما لما ننظف هنا تحت الحواجب نستخدم كونسيلر افتح حتى لو بتكه واحده عشان يبان وجهك فريش وطبيعي.
استخدمي ونظفي تحت الحاجب بلون نفس لون بشرتك عشان يبان مرة طبيعي. شوفوا حستخدم لها العجلة الثلاثية، حاخذ تقريبا هذا البيج، ولو طلع فاتح حدمجه شوية من هذا. انتم مستوعبين؟ يعني ما راح اعمل فاتح ابدا. حستخدم هذا اللون، لو طلع فاتح حستخدم شيء من اللي فوق. ما راح اجي تحت الحاجب مباشرة. بنات بقول لكم حاجة، اللي تبغى تعرض حواجبها، لو كانت حواجبك نحيفة مرة وتبي تعرضيها، تسيبي مسافة بسيطة وتبدأي تنحفي الحاجب. بس لو اوريدي حواجبك عريضة تجي من تحت الحاجب مباشرة. اوكي، لو حواجبك عريضة من تحت الحاجب نحيفة تسيبي مسافة بسيطة. اوكي، حبدأ اطبطب عشان ما يبان فاتح. طيب دحين حستخدم لها كونسيلر. شوفوا الطريقة اللي حستخدم بها الكونسيلر، وهذه اعتقد انها معلومة جديدة ولا جبتها ولا من اي مكان. بيكوريهم اصبعك، شايفين هذا الاصبع اللي جنب الصغير؟ هذا احسن من اي فرشة. يعني لا تقولوا معلومة قديمة لانكم دائما تدمجوا بايش؟ بيكو بهذا، صح ولا لا؟ طلعي هذا دائما تدمجوا بهذا، بس هو الاخف الاصبع اللي جنب الصغير، خفيف على العين، ومهما كبستي يعني ضغطت بقوة يظل خفيف. يكون صحي بأقل كمية من الكونسيلر. طبعا فونديشن ما راح نستخدم أبدا. شوفوا لما تكون عندك هالات كانت خفيفة أو ثقيلة، إيش ما كانت، ما تخفيها كلها، أنت بس بتخلي وجهك فريش. حتحطي بس كذا نقطتين نقطتين، أوكي. بعدين نجيب البيوتي بلندر اللي هو الإصبع السحري، وأبدأ أسوي زي كذا. كده بأخف شيء تطبطبي، أخف شيء. ونقطة هنا ونقطة هنا بنفس الإصبع، نفس الإصبع، نخف الإحمرار اللي عندها هنا شوية. حثبت بالليس باودر. أهم شيء إنها تكون نتفة، لأنه إحنا قلنا كل شيء أقل طبقات. شوفوا حتى ما هي مو باينة، حطيت ليس باودر كده بس أمشي عليها وأثبتها، شيء لا يذكر. هنا ليس باودر بس عشان أصغر شوية. خش معه، لا هنا كده بهذه الطريقة. وبعدين دحين شوفوا الفرشة، شايفين كيف مبوزة كده؟ هذه فين حستخدمها؟ حستخدمها هنا في العظمة وانتوا نازلين، بس تقريبا بس في العظمة. ليش حستخدم هذه الفرشة اللي كده مبوزة؟ ما حستخدم المنفوشة عشان لا يكثر علي البلشر هنا، لاني ابغاه بس في العظمة. استخدم لها هذه الفرشة عشان تكون الطريقة صحيحة. نزلي زي كذا من هنا. بعدين اجيب فرشة عادي كبيرة وابدأ اسوي لها البلشر. بنات البلشر اهم شيء يكون بالطريقة اللي تناسب وجهك، اوكي؟
كذا تعطيك اللوك التاني ماشي، اللي هي ما بين هذه العظمة وهنا هذه ضروري تعبيها برضو ايش بلشر. شوفوا ما تقربي هنا ابدا، بس من هنا وكذا. تركزوا، هذا أهم شيء من الأشياء المهمة اللي حشرحها دحين. هو لون واحد حنحطه، فلازم تضبط اللون على حسب عينك ماشي، عشان يطلع شكل عيونك مرة حلو ملفت وتحسي بالتغيير. لازم تمسك الشادو وتشوفي عينك. مثلا عيون بيكو تعتبر نازلة شوية ماشي، فعلى طول حخليها تغمض وأبدأ الشادو من هنا. شوفوا من هنا عشان يرفع لي عينه. شوفوا من فين حبدأ الشادو زي كذا، لأنه هو بس حنسوي لون واحد، فلازم استخدم الشادو بالطريقة الصح. افتحي، شايفين زي كذا لازم يكون الشادو. ابدا ما تستخدميه من هنا، ما تبدأ الشادو. طيب شايفين ما تبدأ الشادو من النهاية ابدا، تبدأيه من فوق شوية عشان تدي العين كذا رفعة. اوكي من هنا. ما يبين عيونك نازلة، في طريقتين، يا انك تستخدميه من نص يعني تسيبي طرف العين وتقدبي شوية وتبدأ تكحلي من هنا. شايفين؟ لا تبدأي من نهاية طرف العين، لا سيبي مسافة. افتحي بيكم، سيبي مسافة بسيطة وابدأي كحلي من هنا عشان ما يبين العين نازلة أكثر. أو تستخدمي الكحل البيج على فوق، تستخدمي الكحل البيج وتوصليه لغاية هنا. مستوعبين؟ يعني كأنك حطيتي كونسيلر بس هو كحل بيج عشان يرفع لك عينك. طريقتين، يا انك تكحلي عيونك وتوصلي الكحل البيج لهنا، يا انك تستخدمي الكحل البيج تسيبي مسافة بسيطة وتبدأي تكحلي هنا بس من هنا. وانا كنت بادئ اسويها بس قلت خليني اشرحها على السريع. هذه الشعرة اللي في النص، شوفوا تبرزيها. شايفين هذه الشعرة اللي في النص، واللي هنا تمشي كده عليها بسرعة. ومن الطرف تمشي برضو عليها بسرعة، ما تتكي على المسكرة، بس تتكي على هذه الشعرة اللي في النص.